السلام عليكم خوتنا من الحداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كي العادة والعوايد، واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا ال coffre حسين بالسرابت ولا بالسرابت؟ وحده. عندنا هذا ال coffre خوتنا فيه les couleurs، الله يبارك حسين. المهم سينا منه يعجبكم باذن الله، ندير لكم arrivage بالطبع باذن الرحمن. هذا الصغير شحال درنا لحسين؟ هذاك 50. 50,000 وحده، 50,000 هذا خوتنا، 50,000 فيه ال beige ال rose وال noir وال gris. عندنا هذايا جدفات ما شاء الله تبارك الرحمن خوتنا. شحال درنا له هذا حسين؟ 60,000. هذا 60 والصغير 50,000. 50 و60. دخلت السلة خوتنا، السلة عراسي هذه معروفة على كل حال يا ودي الله يبارك. 3 pièces بالطبع très bien fini ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شحال درنا حسين؟ 190. 190,000 خوتنا، 190,000 خوتنا. عندنا ال solde اليوم حسينه، كاين ال solde الله يبارك ما شاء الله، مازال متوفر هذوك ال rideaux. دوك نوريكم، طلعوا لنا ال live ال maximum خوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا. هذا ال housse deux places 1 60 1 90 هكا حسين صحيت. 40 deux places 40، deux places 40. deux places خوتنا 40. احنا البلاصة بعناها ب 40، دوكا راهو deux places 40,000. وال une place شحال حسين؟ place 30,000. une place 30 وال deux places 40. مريقله باذن الرحمن، مريقله باذن الرحمن. الصورة غير واضحة، الصورة انا تبان لي مليحة. suite de chambre لا لا suite de chambre مكاش خوتنا. les couleurs غير tendance الله يبارك ما شاء الله، ال beige ال rose ال mauve ال bleu gris. هذا جديد غير حلوة برك ما شاء الله. ها المهم بلاصة ونص 30 صحيت، deux places 40 مريقله باذن الرحمن. ال drap هذا ال drap deux places شحال نديروا له حسين؟ 40,000 ال deux places، 40,000 ال deux places. ال drap خوتنا 40,000 ال deux places. زيد روحوا لل rideau احسن. كاين حبيب une place et demie، هذا تاع 25 حسين، هذا 25، هذا une place 25، une place، une place et demie 30، وال une place يجي على 70 40 25. مرحبا بكم خوتنا، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. ال sortie تبع خوتنا la haute qualité الله يبارك ما شاء الله، بالقلمونه كفاية منايا la finition تاعو بالطبع. شحال درنا له حسين؟ 200,000 خوتنا. الالوان ما شاء الله، عندك البيج، عندك ال rose، عندك ال bleu، عندك ال gris، عندك ال rose clair، شو الله يبارك ما شاء الله، ال jaune، ال moutarde. مرحبا بكم خوتنا، قلنا المحل تاع بليده هذا يا خوتنا، المحل تاع بليده. ال rideau خوتنا les panneaux شحال هذاك حسين؟ 100,000. deux panneaux ب 100,000، deux panneaux ب 100,000 راهو كاين. هذا deux panneaux ب 100، deux panneaux ب 100,000. انا جبدنا بزاف les modèles خوتنا. 100,000 deux panneaux، deux panneaux ب 100,000. ها deux panneaux ب 100,000، deux panneaux ب 100,000. هذايا deux panneaux ب 100,000. عندنا هذا الموديل هذاك جبدوه. كل موديل فيه الوانه، فيه les couleurs تاوعو، كل موديل فيه الوانه. صحيت. 100,000 كذلك، 100,000 كذلك خوتنا. هذا فيه 1 متر 1 متر 1 متر 1 متر. ال solde تاع البارح راهو كاين، partagez ال live وشاهدي معانا. شو الله يبارك ما شاء الله. 100,000. هذه كامل سلعة يوم الاثنين خوتنا، سلعة يوم الاثنين. ديروا حسابكم خوتنا. مرحبا بكم بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور مازال ال solde، داخل marché نور مازال ال solde. هذاك ثاني حسين 100,000 ومازال كاين ال solde خوتنا. 100,000 راهو disponible تاع البصمة هذا. شو الله يبارك ما شاء الله. 1 30 1 30 هذا خوتنا 100,000، 100,000، 100,000 ورحي اللوز. اللي حب rideau وحده شحال هذاك نديروا له؟ 50,000، 50,000. هذا 50,000 خوتنا، هذا 50,000 الله يبارك. 50,000 كذلك، 50,000 هذايا. زيدوا طلعوا لنا ال live خوتنا. وكل ما عودناكم خاوتنا، اللي طلع لنا ال live بزاف فيها هديه بالطبع باذن الرحمن، بالطبع باذن الرحمن، كل live هديه خاوتنا. ها 50,000. نروحوا لتاع 80 حسين. يا ودي دخلوا les modèles قوة فاني. شباب هذا. يا ودي واعر واعر، الله يبارك ما شاء الله. شباب هذا. يا ودي بالطبع بالطبع، خلاص كاع اليوم في المحل خاوتنا، هذا خلاص كاع اليوم في المحل. عاودنا حطينا arrivage الاثنين، هذا الاخر حسين، هذا arrivage الاخر. هذا dernier arrivage. صورة غير واضحة، بزاف هم يقولوا الصورة غير واضحة حسين، باك الانترنت، باك الانترنت خاوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، 80 mille هذا قوة، الله يبارك، 80,000 في les couleurs تاعو. حلت شو هذا، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. سلعة لوز خاوتنا، اي normal كي يكون نقصت لهم الانترنت تبين شوية. احسن live في الجزائر، بارك الله فيكم خوتنا على الدعم كامل اللي تقدموه لنا، ربي يحفظكم، نحبكم في الله. 58 ولاية خوتنا. هذا 80 mille خوتنا، 80,000. زيد وري لي تاع الاولى، هذاك اللي فيه تاع les traits، هذاك تاع les traits. يا ودي شحال يحبوه هذا، يا ودي الله يبارك. كاين واحد يجي فيك شغل هذاك الاريول فيه هذاك الدونتيل، هذاك مازال منه المامو مازال. هذا جاي à rayures خاوتنا، جاي بالطول، الله يبارك ما شاء الله. سلعه وسومه باذن الرحمن، سلعه وسومه باذن الرحمن. فيما يخص التوصيل خاوتنا، التوصيل هذا ال solde ونوصله لكم normal، ماشي مشكل كاع. 58 ولاية la commande عبر الفيسبوك، ال solde ونوصلوه حنا، ماشي مشكل كاع خاوتنا. مرحبا بيكم. شو الله يبارك خاوتنا، شو الله يبارك، هذا شحال شباب à rayures، شو الله يبارك، سلعه لوز وسومه ما شاء الله، سومه باذن الرحمن في متناول الجميع، surtout الشهر هذا خاوتنا، الشهر هذا تاع الزوالي خاوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله. 100 mille، 80 mille، 80 mille والحلوس 80,000 خاوتنا، 80,000 فقط. واش عندنا كذلك حسين خوتنا؟ اللي حب حاجة بالطبع كفاية منا، يا في العريض في الهبوب وفي الشبوب، كاين في الوزارة خوتنا. ها 280 في العرض يدير 220,000 فقط، هذا 250 في العرض 280 فقط خوتنا. هذا 2 متر خوتنا في العرض يدير 180. شو الله يبارك، سلعه لوز خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم في الوزاره، مرحبا بكم في الوزاره. رانا في البليده ولادي عيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا. Hors ولاية خوتنا عندنا التوصيل 58 ولايه، مرحبا بكم 58 ولايه، مرحبا بكم. هاي الله يبارك ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله، سلعه الله يبارك، سلعه الله يبارك خوتنا. مرحبا بكم، مروحوا وشوفوا البضاعه، بضاعة ما شاء الله تاع الدونتيل خوتنا، فيه 2 متر 50 في العرض حسين، la guêpière anglaise يا ودي تحفة تحفه، الله يبارك ما شاء الله. اللي يحب ال simple هذا يجي، الله يبارك ما شاء الله. 2 متر 50 شحال درنا له حسين؟ 180 فقط خوتنا، 180، 130، 130 خوتنا، 130. عندك قضية الهواء خوتنا، 100,000 ولا 90 حسين؟ 90,000 خوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله، 90,000 فقط. شو الله يبارك، 90 90. عندك ال gris. غير اللوز الله يبارك، غير اللوز الله يبارك، ال noir وال marron. 90 فقط. تاع 125 راهو disponible. عندك الياسمينه، عندك هذايا، عندك ال bleu، عندك البوردو، فيه les motifs. هذا تاع الوريده خاوتنا، هذا وريده في ال chargé خوتنا، هذا في ال chargé. هذا عباك شحال يدير المتر حسين؟ هذا غالي خوتنا بالمتر، ساوموا شوفوا راكم تعرفوا البضاعة كذلك. يدير واحد 180، 280، 220 للمتر. هذا قاضي ماضي فيه 2.5 متر. شحال درنا له حسين؟ 280 خوتنا، 280,000. مرحبا بكم. ال tapis هذا رويش تاع المنسوج، تاع المنسوج خوتنا، 1 متر 60، 2 متر 30. هاكا حسين شحال درنا له؟ 160. متأكد حسين؟ 160 خوتنا. المنسوج راهو ب 160، المنسوج خوتنا راهو ب 160. مرحبا بكم، مرحبا بكم. المنسوج راهو ب 160 ما شاء الله، 160 mille. Les motifs احسن، هما يجوا يعرفوا واش يليق بهم. حسين، شو الله يبارك ما شاء الله. Tapis couloir 3 mètres sur 1 متر، شحال درنا له؟ 100,000 خاوتنا. عندك ال bleu، عندك البوردو، ياك؟ ال bordeaux وال bleu. ال tapis متر وستين على 32، 180 خاوتنا، 180، 180. مرحبا بكم خاوتنا. Tapis couloir تاعو عنده ال couloir 3 mètres بالمدور 200. Tapis couloir غير 3 متر برك. ال 4 متر ما بقالناش، السما عندنا غير 3 متر فيها بالمدور 200 mille، 200 mille، 200 mille خاوتنا، 200. شو الله يبارك ما شاء الله. سلعة بري خاوتنا، سلعة لوز الله يبارك. شحال درنا له حسين؟ 200 mille، 200 mille فقط خاوتنا، 200 mille فقط. اللي حب ال 3 sur 2 في ال 3D la haute qualité 320 mille خاوتنا. ال housse هذا راهو ب 180 حسين. Housse imperméable بالمخايد 180 الف. Les pompons 480 الف. الي لوي، شو الله يبارك ما شاء الله. ايه شو حسين تاع الحجره؟ كاين منه تاع الحجره يا ودي الله يبارك. الي لوي خاوتنا في ال six pièces الله يبارك ما شاء الله 800 mille. هذا ثاني 800 mille، هذا ثاني 800 mille، هذا ثاني 800 mille. مرحبا خوتنا في الوزاره. ها هذا ال solde خوتنا تاع نهار الاثنين. شحال نديروا له حسين؟ 20 mille كبيره، 20 mille، 20 mille كبيره. ايه هادو 10 mille، ها. 10 mille، هاي خلاص 10 mille و 20 mille، 10 mille و 20 mille كاينه منها. اجبدها كاع، اجبدها كاع، حطها هنا. 10 mille و 20 mille. 10 mille هذا الموديل. 10 mille و 20 mille خوتنا. شوف هذه كامل 10,000 حسين، دير لها كاع 10,000. اللي مشرشفه ديرها 20 mille. Ça y est مريقله مشرشفه 20 mille، هاي مشرشفه 20,000 والاخرى 10,000. كاين les motifs 10 mille ارحي 10,000، 10,000 فقط. Housse une place et demie مع المخده 75,000. عندك الصلايه على الراسي 100% 120,000. هذه شحال درناها حسين؟ 20 mille، 20 mille خاوتنا. هذه 5 ب 100، 5 ب 100,000، 5 ب 100، 5 ب 100,000. هاي الحنبل هذه ما شاء الله 20 mille. المخدة شحال حسين؟ المخدة كاين، مخدة هنا. كاين 10,000 المخدة خاوتنا. 10 mille، 10 mille المخدة و 20 mille ال housse. 10 mille المخدة و 20 mille ال housse خاوتنا. هذا ال rideau 20 mille حسين، دير له هذا، دير له 20 mille. هذا تجبدو قاعد حطو مع تاع الكوزينه، نديرو له 20 mille. ها 20 mille ما شاء الله. زيد روحوا لل solde تاع ال couvertes حسين، روحوا للشواري شورى تاع 170,000 حسين، 150، 150,000. Dernier arrivage 150 mille خاوتنا. صحيت شابه هذه، شابه بزاف الله يبارك ما شاء الله. راهي ب 150 toute façon، راهي ب 150 ماشي 170. 150,000 مخيدها بالطبع الله يبارك. و les couleurs كاع les couleurs كاين. ها 150، 150. روج brique قوه الله يبارك 150. ال gris وال bleu وال moutarde 150. ها 150، 150 تصفية المحل ما شاء الله 150. هذه شحال نديروا لها؟ 50، 50 mille خاوتنا. صحيت صحيت 50 خاوتنا، 50 mille، 50 mille، 50 mille خاوتنا، 50,000 في ال nappe. هذو كاع tableau bas، هذو كاع tableau bas 1 متر 50 sur 1 متر. هذه ثاني chemin de table ارحيها ب 50 حسين، 50,000 هذه ال chemin de table خاوتنا، 50 mille. هذه كذلك 50,000. هذه شابة، هذه فيها لقطة واعرة الله يبارك، 50,000 ثاني. ها هاي الله يبارك ما شاء الله 50,000. زيد. نروحوا للكوفيرطه منا. سمحوا لنا خاوتنا، ان شاء الله بربي نكونوا خفاف عليكم. الكوفيرطه تاع 50,000 عندك حسين؟ صحيت. كوفيرطه تاع 50,000 خاوتنا، ان شاء الله بربي dernier arrivage هذا. ها حسين، dernier arrivage هذا خاوتنا. هذه نهار الاثنين، مرحبا بكم خاوتنا. هذه ثاني 50,000. اليوم جاوب قوة، الله يبارك حسين، الحمد لله profitez منهم. شو الله يبارك ما شاء الله. شو كوفيرطا deux places في الرقيق، في الخفيف، في الهبوب وفي الشبوب 50. زيد جبد لي تاع زوج ب 150 حسين. خاوتنا هذه زوج ب 150، زوج ب 150. شو الله يبارك ما شاء الله، كبيرة كبيرة وحنينة، الله يبارك ما شاء الله. زوج ب 150. هذاك الموديل وهذه. هذا ثاني ندير له زوج ب 150. شحال كنا نبيعوا فيه؟ هذا كان 120. 120. دير زوج ب 150. هذا ال housse خاوتنا، ها housse شتائي بالطبع، الله يبارك. زوج ب 150، زوج ب 150 ال housse هذا خاوتنا. ال housse تاع 50,000 خلاص، ال housse تاع 50، housse تاع 50 خلاص. ها ال housse كاين منه، ال housse كاين منه، ال housse كاين منه. زوج ب 150، زوج ب 150، 75 للقطعة. فيهم الالوان، ها الالوان كاين خاوتنا. زوج ب 150، زوج ب 150. الكوفيرطه هذه ثاني دير لها زوج ب 150، خليها تروح. زوج ب 150 خاوتنا، زوج ب 150. دخلتنا تاع تاع من؟ تاع 290 كوفيرطا. 290 كاينه منها حسين. عندنا واحد ال deux balles هنايا. ب l'emballage ابراهيم. خوتنا هذه ب l'emballage بالطبع، الله يبارك ما شاء الله. 290,000. شو الله يبارك، ها هايلة هايلة، الله يبارك ما شاء الله. سلعه لوز خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. ها بارك الله فيكم خوتنا على الدعمه، ربي يحفظكم. هذه في الكبير وفي الخشينه، هذه في الكبير وفي الخشين كذلك. شو الله يبارك السلعة، الله يبارك ما شاء الله. شو الله يبارك بضاعة لوز خوتنا، الله يبارك. 290 ب l'emballage. حسين هذه عباك باللي كي تولي الظلمة زيد تشعل الضوء. ايه هذا النجوم هذا كاع يولي شغل تشعل الضوء. هذه كي تولي الظلمة زيت، ماشي هذيك كي تولي الظلمة زيت حسين تشعل الضوء باذن الرحمن. شدت شو هايلة هايلة، الله يبارك، هايلة الله يبارك. شحال درنا لها؟ 100,000، 100,000 خوتنا. 100 ورح اللوز. كاين ماركة وكاين هذيه. هذه 100,000 خوتنا، هذه 100,000، هذه ب100، هذه ب100,000. ال rideau تاع دراري disponible 3 pièces ب150,000. هذا واش كاين pour le moment خوتنا. رانا في البليده ولادي يعيش حي جواجله داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور. رانا داخل marché نور خوتنا، marché نور. ها والله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. الجو عائلي 100%، الجو راهو عائلي 100%. بصح الغاشي وعنده. مرحبا بكم خوتنا. غدوه الحد رانا غالقين. هذه كامل سلعه يوم الاثنين خوتنا، هذه كامل سلعه يوم الاثنين. راشا في الفراشة، راشا في الفراشة. ان سومالوز الله يبارك، والله غير ربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. تخدموا غدوه، غدوه رانا غالقين خوتنا. ايه هاي نروحوا لواحد هنايا. ايه فاش. الله يحفظكم خوتنا، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. ربي يحفظكم. partagez لنا ال live ال maximum خوتنا. اللي ت partager اليوم ال live تاع اليوم فيها واش ناديو لها حسين؟ ايه ها اليوم هذه هاي صلايه بالطبع، الله يبارك ما شاء الله. صلايه بالطبع، الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.